اكو خطوبة صارت، فاهل الولد راحوا على اهل البنية، فاكو شيخ معقل حكى ويا البنية، وشوفوا شنو كان رد فعله. شاهدوا هذا المقطع الفيديو. وعندي عمام هم يخطبوا له. هذا اليوم ابو البيت، الله يحفظك. مثل ما شفتوا الشيخ ايش قال للبنية، قالت له بس اريدك تصير مثل ابويا لان اني يتيمة، ولبلها الطلب وقال لابنه الحاضر 10 ملايين والغايب 15 مليون، يعني عاف ابنه وصار ويا البنية لان قالت له بابا، وهو صار مثل ابوها لان يتيمه. يعني شوفوا والله العظيم هيجي يعني شيوخ وهيجي ناس معقلين نخليهم تاج على راسنا بالقران الكريم، لان دائما يحترمون الشاب او الشابه، ودائما يوقفون وياهم بالحلوه والمره، ودائما يسندوهم، ودائما يكونون حزام ظهرهم. يعني هيجي ناس والله العظيم دائما نخليهم بقلوبنا ونخليهم على راسنا، لان شايلين فخر مو شلون ما كان. الف تحيه لك يا عمي ويا ابويا ويا تاج راسي على هاي الاخلاق وعلى هاي الضمير والغيره اللي شايلها. تحياتي لكم يا حلوين، ولا تنسون تحطون اللايك والمتابعه وحركه الاكس بلو، وراي شيء ينزل جديد تلقونه بحسابي، واهم شيء تابعوا حسابي على انستغرام، الرابط بالوصف. تحياتي لكم يا حلوين.